ولكن موراهم قصص، واحد القصص ربما كانت فيها شويه ديال المعاناه، ولكن حتى شي نجاح ما كيكون بلا معاناه. واحلى نجاح هو اللي كيكون بعد واحد التعب. احلى نجاح حاجه اللي كتجي سهله ما كتكونش عندها حلاوه. دونك ان شاء الله اليوم غادي نستعرض لكم ماشي غير المسار اللي ربما شويه الحياه ديال امين لويزي مع فوغيفر. نبداها من فوق الزايد. زايدت في 23/8/1984. هذه في الصور. المسار الاكاديمي ديالي كان خديت واحد البكالوريا في 2002، خديت اون ليسونس في القانون العام تخصص علوم سياسيه في 2006، وقريت من بعد ما خديت لا ليسونس اون ايكول فرونسيز بار كوريسبوندونس انجينيور تكنيكو كوميرسيال. اونتر طون شنو درت؟ كنت كندير لي كور دو سوتيان، كندير لي كور دو سوتيان ديال اللغه الاسبانيه، هادشي بين 2006 2007. اون اتوندون تجي شي خدمه كتبريكولي بزاف كيبداو بالمراجعات وهادشي، دونك كنت كندير المراجعه ديال اللغه الاسبانيه. والخدمه الرسميه اللي كانت عندي الاولى اللي هي في 2007 كانت في 22 اكتوبر، هي انني خدمت في مجال كامبلوي، اول خدمه. وبزاف سبحان الله بزاف ناس كيقول نبدا اون اتوندون، نقضي اون اتوندون. كاين اللي كيبدا اون اتوندون كيقول هنا عام كيلقى سدوز 20 40 80 عام اون اتوندون. دونك اون اتوندون، ولكن الحمد لله ما كاينش ديك ما كنتش في ديك لاكاز. الحمد لله كنت كنقلب على دي سوليوشن بالموازاه مع الخدمه ديالي الرسميه. كاين لي شويه الوقت درت واحد لاراج اوتوموبيل في 2010، يعني باش يكون عندي مصادر وحدين اخرين ديال الدخل، حيت لو سالير كيف ما كان كيكون محدود. ملي كنقولوا ان سالير محدود، الحياه ما كتكونش محدوده، ولي بيزوان ولي شارج ما كيكونوش محدودين. هاد مثلا اتفقنا عليها، ما كاينش حاجه سميتها لا ستابيليتي. اذا كنتي ستابل راك كترجع للدور. علاش؟ حيت الكره الارضيه كدور، ما كاينش انت تبقى بلاصتك. اللي زوين في اللافاج انني تلاقيت بواحد السيد، وبديت مع الشركه ديال فوغيفر في لو 29/11 اترافي واحد السيد اللي هو اللي عرفني في لو بروجي، اللي هو شكون؟ سي حسن بدر، اللي سمعتو تفقد عليه. ماشي هكا كان كليون ديالي واحد النهار قصر عليا الفكره ديال فوغيفر وما ترددتش، ولكن باش تعرفوا ملي قصر عليا فوغيفر ربما في لانديفونسيون ديال سي حسن هضر على لا ديسيزيون كيفاش تاخذ واحد القرار، ما ترددتش بمجموعه ديال الامور. الحمد لله نقولوا لقاني واجد، لحقاش ما كاينش كنتسنى يكون واحد مجموعه لي كونديسيون باش نقتنع، نشوف بريزونطاسيون، نشوف الناس ناجحين، نشوف بزاف ديال الامور. صرت لي البروجي في واحد المساله اللي هي بزاف شنو هي؟ ورقه صغيره جورنال طرق ديال الجورنال. كيبان لكم تما كاين بلان كارير، بلان ماركتينغ، وفريمون كنفتخر بهذا البوت بابي اللي عندي. ياك نسيت علاش؟ لحقاش اللي خليني اللي عجبني بزاف يعني باش بديت في فوغيفر، لحقاش كانت عندي اون فيزيون، ماشي غير جيتو اللي كانت عندي اون فيزيون. لحقاش باش تبدا تجي تاخذ اون ديسيزيون تبدا مع فوغيفر، خصك تهز راسك من واحد العام وتحطوه من هنا واحد 5 سنين، هنا 10 سنين، هنا 20 عام. فهمتي؟ تكون هذه هي لا فيزيون. اذا كنت هضرت من واحد لا بوزيسيون كنت تحطها في واحد لا بوزيسيون اللي هي مستقبليه. هذه الحمد لله كانت عندي ملي بديت في الخدمه. يعني كنقول في الكارير ديالي كاين الحمد لله واحد لا فيزيون. بديت في 2007 وكانت عندي اون فيزيون كيفاش غادي نكون من هنا 2030 الا طول الله العمر، كيفاش غادي نكون انطلاقا من الناس اللي مسابقني. باش درت اللافاج كانت عندي واحد لا فيزيون، عارف ان اللافاج غادي يكون صعوبات، ولكن كنت كنقول كان اون فيزيون انني ندير دوطخ شوز باش نطور المداخل ديالي. ملي تعرضت لي فوغيفر كانت لا فيزيون واللي خصها تكون عند اي واحد فينا يهز راسو من ديك لا بوزيسيون، يحط راسو في واحد البوزيسيون مستقبليه. الحمد لله الوضعيه الحاليه اللي عندي كنت شفتها هذه 10 هذه 8 ملي بديت مع فوغيفر، كنت عارف ان هذا النهار غادي يوصل، ان مجموعه الانجازات اللي غادي تشوفوا ان شاء الله كتعرفوا انهم جايين. كل ما كانت لا فيزيون قويه كل ما انك ما كيكون حتى شي ما كيتسولفيك حتى شي معيقات في الطريق، حيت لا فيزيون كتخليك تشوف لو بوين داريفي. الباركور ما كيهمش كيما دازو الناس
هذه دوز نتايا. دونك اول حاجه بديت فيها من بعد ما بديت في فوغيفر هي السيليك ديال المنتوج، والحمد لله جو سوي فان ديال لي برودوي. كنحماق على لي برودوي دو فوغيفر، ماشي غير انا ملي كنقول لا فامي كامله، لا بتيت فامي، الوالده، الخوت، المدام، البنيته، كلنا الحمد لله حنا كنعشقوا المنتوجات ديال فوغيفر، حيت فريمون ماشي كنسالكم كيعجبونا حيت حنا مع فوغيفر، بالعكس لحقاش فريمون سون دي برودوي اللي عندهم واحد الفوائد كبيره على الصحه وكيبدلوا لك حياتك وكيبدلوا حتى الشكل ديالك. كاين شويه ديال التغيير توقع سنك. دونك كما قلت في المسار ديالك خصك تكون عندك اون فيزيون، حيت لما كانش لا فيزيون اي بلوكاج اي كلمه الاولى غادي تسمعها غادي تبان عليك. وبالفوا كيكونوا كلمات لا كتكون من الناس اللي هما قرابين ليك. كتلقى الراجل كيمشي للدار ديالو مراتو كتقول له لا كتخلق. ربما عشت ليكسبيريونس مع المدام باش تحيه للمدام. المدام كانوا من بين الاشخاص اللي ما فهموش لو كونسيبت ديال فوغيفر، ما عطاوش راسهم الفكره ديال يعني ديال يفهموا الفرصه باش يفهموا فوغيفر، وكانت من الناس المعارضين. وماشي غير المدام اللي قلت المدام كانت اللي تبارك الله دابا من عشاق فوغيفر، كانوا مجموعه ديال الناس في المحيط ديالي اللي كانوا خدامين معايا لا فامي كلشي تقريبا كنلقاه معارض. ولكن الحمد لله كما قلت قوه ديال الاهداف ديالي، الرغبه ديالي الجامحه في النجاح ما كانش خلاتني انني نتبلوك. واحد النقطه اللي هي مهمه باش كتبدا في لاكتيفيتي فوغيفر، سلك المنتوج وقلب على دي بارتنير، قلب على دي بيدوم اللي تخدم معاهم. هادشي اللي كان الحمد لله مع اول شخص اللي كيف عنده نفس الرأي ديالي اللي هو سيو سكسيل. هذا سيو سكسيل بدا في عام من بعد ما بديت فوغيفر، وكنا كنشاطروا نفس التوجه نفس الطريقه ديال التفكير. ما كاينش ما كاينش العكوس. تخيلوا معنا كتمشيو يعني لا كان لو كوبل ولا لو بينوم كيشوف نفس الاتجاه ما يكونش بلوكاج، ما يكون حتى شي روطه. الحمد لله خدينا اونصوم ما كناش كنتحاسبوا. وكنفتخر بان سيونس كان اول مناجر في المجموعه ديالي. انا في 2012 كانت الحمد لله كنقولوا في 2013 زادت بدلات حياتي، لقيت في 2012 كانت لا كاليفيكاسيون ديالي ماناجر اللي هو السيونس سيت. في 2012 كانت لا كاليفيكاسيون ديالنا بجوج. وكما قلت الحاجه المشتركه بيني وبين يونس اننا الحمد لله كنا من المؤسسين ديال مجموعه ديال النجاحات. كنا كنغرسوا الشجر، ما كناش كنديروا بحيره ولا ديال 6 شهور. بدينا كانت عندنا واحد الرغبه قويه اننا نكونوا قاده، اننا نكونوا ناس ناجحين، وكانت واحد العمل اللي هو جاد. وكما قلت كانوا لي في خوي ديالو هما اللي كتشوفوا دابا. كانت لا كاليفيكاسيون ماناجر في 2012 في الفان ديال 2012 كنت انا تكاليفينا او ميم طون، ما بغيتناش بزاف. كنت باقي سنه التيكي ديال لا ريكونيسونس اللي كانت عندنا في ساكسيس داي كانت في 2013. والحمد لله من بعد هاد لا كاليفيكاسيون شنو كان القرار؟ انني نجري على الباترون ديالي، يعني ناخذ الحريه ديالي بيدي. ديميسيونيت من بعد 7 سنين ديال الاكاديميه. وهذه خصني شي تصفيق سي فري، حيت تاخذ قرار واحد القرار انك تحبس من الخدمه اللي كنتي مرسل فيها وريسبونسابل مجموعه ديال الامور ما كتكونش سهله. كيقول لك كيفاش حبستي؟ علاش حبستي؟ مساله عاديه حقاش كانت لا فيزيون عندنا كبيره. والحمد لله خدمنا على تطوير لو شيفر دافير ديالنا انا والسيونس ومجموعه الاخوان اللي كانوا معايا. ضربنا المداخيل ديالنا، ضربنا ارقام المعاملات ديالنا، والحمد لله كانوا من بين لي فخوي شنو هما فيتامين دي شكون 2015 تتويج ديال واحد المناجر اللي كنفتخر به بزاف اللي هو الامبراطور السعدادي المغربي. كانوا لكم قبل بارفوا كيكون الاعتراضات كيكونوا الناس اللي مقربين ليك. السعدادي كان قريب ليا في الخدمه، كنت ريسبونسابل ديالو، هو اللي كيتخوى عليه واحد الوقيته انا غادي له بالخير، ولكن ما فهمش ماشي مشكل واحد النهار غادي يجي. دونك غير حنا ما خصناش ديك لي بلوكاج ديال الدوتوراج ديالنا اللي اكثرش فينا، خصنا نستمروا في الخدمه لحقاش تتكون عندنا اون فيزيون. المسار ما وقفش في هذا الشيء، بدينا كنخدموا الحمد لله على
الوجهات العالميه. زادت كبرات لا فيزيون ابخي لا ديميسيون ديفلوبمون ولا تطوير ثاني مناجر تبارك الله في ليكيب. قلت علاش لا ما نخدمش على الوجهات العالميه حقوا التميز. ملي كنقول خدمت ولا حققت راه يعني كما قال السي اوتو في الانترفونسيون ديالو هي انك تخدم مع الناس اللي معاك يكونوا رابحين يكونوا ناجحين حتى انت كتكون ناجح باغ لا سويت. هي النتيجه حتميه. الحمد لله كانت تاهيل لواحد المجموعه ديال الملتقيات عالميه وكنت الحمد لله من بين القله في المغرب. الحمد لله في 2016 كنا 18 ايجل في المغرب. كنت تكلفينا الكورس نافالي نوكلا غريس انا المدام كان اول ايجل ماناجر حققنا الحمد لله. شكرا. وتوالت المسار او توالت المسيره في الانجازات في لي زيغل. في 2017 حققنا الحمد لله الايجل ماناجر وكانت ديستيناسيون لوك دو بوس بين روم وبارسلون مونتي كارلو. والحاجه اللي بغيتكم تاكدوا ان واخا كيك ما كانش عاجبني الحال سوف لي كنحقق انجاز ولكن ما كيهمنيش السفر. يعني ما كيأثرش فيا زعما كاين السفر ضروري خصني باش ندير باش نسافر بوحديتي. كانت عندي فيزيون باش ما نكونش غير بوحديتي والحمد لله تحققت لا فيزيون في 2018 الحمد لله. وكانوا معنا في المجموعه 5 ديال لي زيغل ماناجر. غيركم السبقوا ولا سمعتوا فريمون حسيت بواحد الفيرتي باللي شفت كنا سيغ سان قصر البديع وكتدور كتلقى معاك لي ماناجر في ليكيب فريمون كتحس بلي درتي شي حاجه اللي هي مهمه. والفرحه ديال التتويج اكثر من الفرحه ديال لوكادو اكيد. هذيك نهضر بطريقه مزيفه. الحمد لله قدرنا كذلك نحققوا الايجل ماناجر في هذا العام نيت قبل الملف ديالو. لا تكون لا ديستيناسيون ان شاء الله في داراس في 2000 في لو موا 10. هادو من ناحيه دونك جو واحد الوقت ما عجبوش المسار ديالي درنا المسار ديالو شوفوا معاه. نهضروا على لي فوغاراتور غايف تحقيقات كيفاش تفينونسي لا فوازون. نجا واحد الخطوه اللور ل 2015. في 2015 الحمد لله كان تحقيق ديال الاول ديال الاول فوغاراتور غايف في المستوى الاول. وكانت الحمد لله الفينونسمون ديال لا فواتور ديال الاولى تصور معايا ان صالير ديالو محدود. ان بروجي كيتقابل مع المشاكل ديال الخدامه لان نشري طوموبيل كديباسي 36 مليون. الحمد لله في البدايه ديال الرسميه ما كانش مازال المسار مستمر الحمد لله. وكنقول كل خطوه كنحطوها كل انجاز كنبين لكم انا في لافيشاج كيكون من وراه انجازات كبيره في الفريق. انا ماشي انا اللي كننجح راسي ولا انا الواعر ملي كنخدم مع ليكيب وعندنا نفس لا فيزيون كنكونوا ناجحين كاملين. في 2017 الحمد لله حققنا لو فوغيفر سو غريف نيفو 2. ملي كنقول فوغيفر سو غريف يعني واحد في نيفو 2 يعني واحد 600 اورو شهريا لمده 3 سنين. مزيان. حققنا الحمد لله المستوى الثالث يعني نيفو 3 والحمد لله كون كان شي نيفو 4 ولا 5 كنخدموا عليه. لا خدها مي تبارك الله المدخول ديالها مهم بزاف. كتخليك واحد 800 اورو يعني تقريبا عندي اكثر من 8000 درهم 8500 درهم شهريا لمده 3 سنين. ان بريم تفينونسو بلا فاتور لي فوز. نرجعوا للانجازات في الاخرين على المستوى العالمي او على المستوى الوطني. حققنا لو ماناجر سينيور في 2017 قبل ما ندوزو المستوى العالمي. هذه نقطه مهمه ومرحله مهمه كانت في 2017 تحقق لو غراد ماناجر سينيور. ولكن كيفاش حققناه كان الحمد لله لقيت واحد السيد كنقرا عنده قصر عسالي فوغيفر بدا في لو بروجي ولا تبارك الله ماناجر. عرفتوا شكون؟ السي حسن ابو الوفا. كنفتخر حتى هو المسار وكنفتخر بلي ماناجر اللي في المجموعه كاملين بدون استثناء. علاش؟ لحقاش كيولي عندنا نفس لا فيزيون. كيبدا في فوغيفر كيولي كيفكر بحال كنفكروا بجوج في النجاح. واغلبيه الناس اللي ما كنقولوا كياخذوا قرار كي واحد لقيتي كيدير بلان طون وكيزيد كيديفلوبي كيحققوا انجازات اللي هي عالميه. دابا نرجع كما قلت الانجازات وحدين اخرين على المستوى العالمي. الحمد لله حققنا الجلوبال رالي في 2017 نيفو 1 كانت لا ديستيناسيون في دالاس. وحققنا المستوى الثاني او نيفو 2 ديال 2500 نقطه في العام. كانوا 6 الحمد لله في المغرب اللي حققوها وكنفتخر ان نكون من هذه المجموعه.
غيكون ان شاء الله الصف العبد المقبل يكون عندنا في السويد في ستوكهولم. مازال ما وقفناش، مازال مازال. الحمد لله هذه بعض الصور من الوجهات اللي كنا مشينا اليوم. هذه كانت في الولايات المتحده، وهذه كانت في اخر فوايادو لي دو ديرني فواياج اللي كانوا في الموا 10 والموا 12. هذه كانت في تايلاند في بابايا. من بين الامور اللي زوينين شكرا شكرا. الحمد لله كنقولوا النجاح ديالنا ما كتحقق شي امور وكتكتسب واحد المعرفه في واحد المجال ما خصكش تخليها عندك. الحمد لله لا سوتي فوريفر ريكونيسون كتعترف بالمجهود ديالك. الحمد لله كنت انفيتي لواحد المجموعه ديال لي كونفيرونس ديال مكبرين ودرت دي زانترفونسيون خديت في لو توك شو، والحمد لله كنت باغمي الناس الاولى في المغرب اللي كانت الصوره ديالهم في لا ماغازين اوفيسي ديال فوريفر. الحاجه اللي بغيتكم تعرفوها هذه بين قوسين، هذا ماشي استعراض ديال العضلات، ولكن كنعطيكم فين فوريفر تسمى كاين واحد الشخص اللي هو عادي اللي التكوين ديالو والشخصيه ديالو بعيد عن المجال انه يقدر يحققها. كيما حققت هذا الشيء فانتم تقدروا ديباسيو ان شاء الله. مازال المسار من السما. الحمد لله اكتسبنا واحد النمط عيش اللي هو زوين مع الفوريفر. ولينا كنديروا سبور في الوقت اللي بغينا، ولينا كنهتموا بالعائله ديالنا مزيان، ولينا كنسافروا في حمام بغينا، ولا عندنا الويكاند توت لا سيمين. وهذا الحمد لله الشيء اللي كيقلب على اي واحد، حيت نمط العيش هي انك تعيش كما بغيتي، واحسن عيشه اللي كيتمنى اي واحد، هذا هو نمط العيش. الحمد لله قدرنا نحققوا هذا الشيء مع الفوريفر. كما قلت قبيله النجاح ديالك في هذه الشركه العالميه العملاقه ما كديروش بوحديتك، كديرهم مع مجموعه. وانا جد فخور انني نكون ضمن واحد المجموعه اللي فيها اكثر من 40 ماناجر كولابوراتور اللي تما تنبغيكم تصفقوا على الناس حتى الماناجر كامل. ودابا غادي نبريزونطي لكم واحد الناس لي بروشان ماناجر ان شاء الله، لي زانيماتور دو مون ايكيب اللي تما بغيتكم تصفقوا عليهم. مسار كما قلت متواضع جدا، فيه مجموعه ديال كنقول مجموعه ديال النجاحات، مجموعه ديال الاخفاقات. هو ديما الاخفاق كيكون جزء من النجاح. المسار ديالنا في هاد 7 سنين في هاد 8 سنين ما كانش سهل، سيرتو الاعوام الاولى كيكونوا اعتراضات، كيكونوا صعوبات، ولكن الحمد لله كما قلت بالعمل الجاد اي حاجه كتقدر تاثر. ودابا وريتكم قبيله انني حققت فوريفر تو درايف نيفو 3 في لافان ديال، ولا حققنا انا المدام فوريفر تو درايف في لافان ديال 2018. شنو درنا به؟ دونك هادشي اللي غادي نشوفوه دابا ان شاء الله في واحد لا فيديو. تبعوا معايا. نقول لكم شنو نقول في الفيديو. صار احد المراكز التجاريه الكبرى المعروفه في مدينه قنيطره، وفي نفس الوقت كان عندي واحد شكرا. السلام عليكم، معكم عميل لويزي مستخدم سابق في احد المراكز التجاريه الكبرى المعروفه في مدينه قنيطره، وفي نفس الوقت كان عندي واحد المقاومه صغيره لاباج اوتوموبيل. بعد جوج لي زاكتيفيتي ما كانت عندي الامكانيه نفينونسي لا اللي كنحلم بها. في الاخر 2010 تعرفت على الشركه العالميه فوريفر للانقاذات الرائده في التسويق الشبكي، وبديت مع واحد التجربه جديده كمقاول. ومع هذه التجربه استطعت الحمد لله نحقق مداخل شهريه مهمه ونبدل نمط الحياه ديالي للافضل. والاكثر من ذلك انني الحمد لله قد نحقق معظم لي تشالنج اللي كتوضع لنا الشركه فوريفر. ومن بين هذه التشالنج ديال فوريفر تدريب استطعت الحمد لله في 2015 نحقق المستوى الاول ديالو ونشري اول طوموبيل جديده اللي هي باسات سيسي. في 2017 استطعت الحمد لله نحقق المستوى الثاني من فوريفر تدريب، والمستوى الثالث من نفس التشالنج استطعت الحمد لله نحققه في اواخر 2015. اللي ممكن لي نقول سيارة جديدة BMW.
هو النتيجه الحتميه للعمل الجاد، العمل التشاركي اللي تخرج مع اعضاء الفريق باش يكونوا ناجحين. بالتفاوض بالفريق ديالي اللي عدد كبير منهم تبارك الله تمكنوا حتى هما يحققوا هذا التشالنج ديال الفوغيرات والغاية وشراو لي فواتير ديالهم دبليو. كما شفتوا في الفيديو، المجال ديال الشركه تحقيق لي التشالنج ما كيطلبش انك تكون بالضروره شخص استثنائي، يكفي فقط تكون عندك طموحات كبيره، تكون قابل للتعلم، حنا مستعدين نعاونوك باش تكون ناجح. شكرا. شكرا. دونك لما قلت النجاح مع فوغيفر ما كيطلبش انك تكون شخص استثنائي، تكون شخص عادي، يكون عندك طموحات واهداف كبيره وتكون قابل للتعلم. الناس كامل اللي عرضوا عليكم اليوم ولونسومبل ديال لي ماناجر مستعدين يعاونوكم تكونوا ناجحين. شكرا.